اتفقنا؟ لا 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 لا. اتفاقنا كان لا نجوم لا. حول العالم. انا ما اتحمل انا. ايش كتر مشتاق، لا تدري ايش كتر مشتاق يا عمري، ابوس عيونك الحلوه واضم صدرك على صدري. ما اريد اعاشر، راح اقلل ناسي، ارتاح بلكي بنكي يبرد راسي. تعبان اريد شويه راحه شويه، تعبان اريد وكلها مصلحجيه، حتى حبيبي. اليوم انا رايحة. امشي لهلك، امشي، يلا امشي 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 امشي، هذا الحيوان، امشي. كاسة مية تغرق، شجابك لبحوري، اثقل واعقل منك ما حرك لشعوري. ليش جقارتين هاي؟ قا. قد تدخن باليوم؟ 60 باكيت والله. 60 باكيت؟ ايوه علي، كنت باوروبا المتحدة، زرت الرضا وذبيت بيه 60,000 دولار شدات، كل اهل البيت اذبيه. من كنت باوروبا المتحدة، باريس وفرنسا، بايطاليا كنت انا ذبيت كل الدولارات. كم لغة تحكي؟ انا يلا كل شيء اعرف. كم لغة؟ اسرائيل، احكي لغة اسرائيلية. وقدامي كنت تموت، خوفك يقتلك، وهسه تقول انساك واقدر ابدلك، وهسه تقول انساك واقدر ابدلك. يا ولي جاي خلي المعالج الشعري، ارد اطوله بعد بعناد المضغوطين، راح اطوله كله، راح اطوله للاخير، فدوى لقلبكم. شوفوا جاي اخلي المعالج. مضغوطين ومضغوطين على عناد المضغوطين. يكاف من الدمع عاد، حبايب عنك بعاد، علي فراقهم صار مثل فراق بغداد. يكافي من الدمع عاد، حبايب عنك بعاد. شوف، احنا بالعراق انت يسموك ايش؟ لا. والله. لا، بس ليكون كعبة هذا الحكي، لا لا تقول. لا يا لا لا، هو مو، لا مو، ما بيها شيء والله. ها، ما بيها شيء. ما بس بيها شيء. مصطلح عادي. هذا جيراننا جو خطار. إيه. مسمي ال password مالته 8 اتشات والله. الخطار قال له ايش قد الرمز بالراوتر؟ قال له 8 اتشات. لا صعب، انا ما ايش بيه صعب. علي خفاجي شنو كاتب؟ يعني ما تعبها رجلها، يعني يعني زوجها خوش رجال افتكر. ايه يعني إيه. يعني هي صلاحية، ما اعرف يعني. كلمة ايرانية هي الايتش، اعتقد ايرانية هاي الكلمة. اني ما سامعة، اني ما اعرف. وتجيني اربع نسوان يذبن الشيل ولطم وحا وحي وحو وها وهو، شنو هاي؟ بعده من وقتي ضيم دنيا. يوم ما في ديت الروح والرياح، مالي اريد اليوم ما عليا، من عند اريدوني وبني. تحول مطار. جيناك بهاية واهلك وفاية، ذبي العباية، ذبي العباية. زعطوط حالك حال الزعاطيط تركب سيارة. ما عندي. خطيه الزعطوط والله خطيه، يعني كل الزعاطيط عندها سيارة، ليش هذا ما عنده؟ وانت ليش ما عندك؟ ارضى بحصينة وياك، كل شي وياك راضي ومقتنع، من الفرحة قلبي يريد يحضن بيك. اخوان الله يساعدكم، هذا الحساب جديد مالي، اريد قلب الحب واقسم لا يرمد. لا تحكي لغات يا الكلب. حرام تعمل كده فيا، عايزة.